بيقولوا لبنان يا قطعة سما، وأنا بقول جزين يا قطعة من قلبي. حبي الأول والأخير، شربت ميتها وتنفست هواها نظيف، وتربيت على قوة أهلها وكرمهم. بيسألوني شو بتحب جزين لبتضلك فوق، بجاوبهم شو فيها شي ما بينحب. بيقولوا لي ما بتزهق، بقول لهم ساعة من بيروت بوصلوني على غير عالم. جزين بتحب الكبير والصغير، كل واحد شو بيحب يلاقي بمنطقة جزين. Climbing, biking, hiking، مطاعمها ولقمتهم الطيبة، منتجعاتها وقعدتهم الرايقة اللي بعيدة عن الضجة. هيدي مش دعاية ولا تمثيل ولا شي خيالي، هودي كلهم حقيقة وأكتر من هيك. شو بعدكم ناطرين؟ ما بدكم عزيمة، لأن هيدي طبيعتنا.